السلام عليكم الدراري والدريات ومرحبا بكم في فيديو جديد. الصيف صيف، donc اللي كيقول الصيف كيقول تسافر بالموتور، وباش تسافر بالموتور خاصك تكون préparé شي لعيبات، والحوايج اللي خاصك ت préparer هم بالنسبة ليا انا واللي مهمين هما هادو au minimum. Donc في هذا الفيديو الدراري غادي نشوفوا كاع les accessoires اللي خدينا، ن unboxer وهم ونوريكم كل حاجة ولا صالحه. خليكم معنا تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخر، ولا عجبكم ال contenu ديالنا ما تنساوش ديروا like، subscribe، وخليو شي commentaire زوين. وكنبغي نقول شكرا شكرا بزاف للناس اللي كيتبعونا وكيديروا لنا ديما partage و like وداكشي كامل، وحنا راه كنشوفوا les commentaires ديالكم. Merci beaucoup guys and let's go. So الدراري نبداو اول حاجة هي les supports ديال les valises. هادو support ات ديال ياماها MT 09 2025 و 2026، donc كيخدموا ل 2025 و 2026. كيجيو بحال هكا هادو les valises، وهما كيركبوا هنا من التحت وكيشدوا les valises. حنا غادي نشوفوا هادشي كامل في هاد الفيديو ان شاء الله، غنشوفوا كيفاش كيت monter او، شنو كيجي فيهم، وكيفاش كيركبوا في ال bike مع les valises. Donc حنا ما خديناش les valises ديال ياماها حيت جاونا صغار، donc خدينا شاد و خدمناهم بطريقتنا حنايا. Donc هذا ال manuel d'utilisateur كيعطيك كلشي، كيعطيك les vis، les écrous، كلشي كيفاش دير تركبهم وفين تيركبوا. Donc فين تيركبوا؟ كيركبوا هنايا تحت من les repose-pieds، تحت من اللعيبات فاش كتحط رجليك في البلاصة اللورانيه ديال الموتور. Donc كيجيو هنا وكيخرجوا. Donc يلاه الدراري نشوفوا دابا كيفاش كيت monter او. فيهم ثلاثة ديال les parties، كاين هادو support ات اللي كيركبوا في الموتور، اللي كيركبوا في ال repose-pieds، وفيهم هادو support ات اللي كيدخلوا في la valise وكيشدوهم، وعندك هاد اللعيبات هادو اللي مهمين مهمين بزاف، اللي كيخليوك انك تحيد ال support ات من الموتور فوق ما بغيتي. Donc تقدر تحيد ال support ات ملي تسالي منهم تعاود تردهم كيما بغيتي، والموتور ديما كيبقاو راكبين فيه غير هادو. Donc نحلو هادي ونركبوهم ونشوفو كيفاش هادشي كيخدم. Donc نبداو على بركة الله. Donc شنو كيعطيوك هنايا؟ خليو هادي، كيعطيوك les écrous و les vis. Donc هنايا كاع الكروات والفيوسه اللي غتحتاج باش تركبهم، وكيعطيوك هاد البلاستيكات هادو اللي فيهم واحد ال lock mécanisme، فيهم واحد ال mécanisme باش كيتسدو، كتورك هنا الوسط وكتخرجها. Donc هادي كتركب مع الحديدة وهادي كتركب هنايا. كيفاش كيجيو؟ قلبتها كيجيو بحال هكا. Donc هادي كتركب في الموتور، هادي كتركب هنا، وهادي كتدخل هنايا طق، وكتكون الحديدة شاده فيها هنا الوسط طق بحال هكا، وكتجي كلها بحال هكا. Donc دابا حنا غن monter وها هنايا ونمشيو نركبوها في الموتور، خليكم معنا. So نركبو دابا هاد la partie ديال هاد اللعيبات ديال البلاستيك اللي كي locker و مع الحديدات. Donc باش تركبهم خاصك ترد البال، حيت هما دايرين لك واحد ال numéro de série هنايا وفيه واحد الرقم، وهذا الرقم هو هذا R. هاد R كتعني right، زعما اليمين، وخصك تجيب اليمين مع اليمين، هادي تا هي right. Donc هادي مع هادي، وخص هاد الارقام يجيو face ليك. Donc خصك تدخل الحديدة بحال هكا من هنا طق، voilà. Une fois كتدخل كدير les écrous ديالها من هنا و boulon ات من هنا من اللور، غنلقاهم في هذيك الخنيجه. Donc هاد الخنيشه كيجيو فيها بزاف ديال ال boulon ات، شي وحدين طوالين شي وحدين قصارين. Donc حنا غنحطوهم هنايا وغناخدو جوج قصارين اللي هما هادو، وغناخدو معاهم جوج les écrous اللي هما هادو، الكروات ديالهم يجيو من اللور. Donc باش دير هادشي تحتاج جوج ديال السوارت، غتحتاج ساروت بحال هذا على ود هاد les écrous باش تشدهم ما يبقاوش يدورو، وغتحتاج clé ديال الربعة، هادي six ponts ديال الربعة. Donc جوج سوارت، هادي وهادي، هادي je pense ديال 8، ديال 8، هادي ديال الكروات ديال 8. Donc خليو هادي هنايا، ناخدو les deux écrous صغارين وجوج boulon ات. Donc كتجيب les écrous كديرهم هاد ال boulon ات، les écrous كديرهم هاد باش ترجم ال boulon ات كديرهم هنايا، و les écrous كديرهم من اللور. Donc هادو من الاحسن فيهم واحد اللعيبات الزرقين هنايا، خاص هادوك اللعيبات الزرقين هما اللي يجيو من الفوق. Donc كتحط هذا هنا، طاح هذاك خليه. Donc كتجي هذا هنا، طق، صافي كتبدا تفيسي حتى كتشد راسها. واحد اخر هنايا، donc كدير واحد اخر هنايا، خاصنا هذا صغير، طق، وكتبدا تفيسي. صافي une fois كتوصل لهاد ال niveau كتزيرهم، طق، كتعاود تزير الاخرى. الساروت ديال الثمانية مازال ما غنخدموهاش في هادي، ما غنخدموها في ال support الاخرى، حيت هادي déjà فيها هاد اللعيبات هادو اللور كيشدو هاد les écrous، ما كيخليهمش فين يهربوا. Donc طق، غير حاول تزيرهم مزيان وما تخافش على البلاستيك، حيت هاد البلاستيك vraiment قاصح، ماشي شي بلاستيك اللي عادي وغيتهرس لك في يدك. Donc زيرهم مزيان، حيت مع الطريق وال vibration يقدروا يتحلوا لك في الطريق. Voilà، donc صافي هادي support مقاده، هي هذيك right مع الحديدة ديالها right، c'est bon. Donc هادي مقاده نحطوها هنايا. نمشيو دابا ناخدو هادي اللي غنركبو فيها هاد اللعيبة اللي كتشد، اللي كتدخل فيها هاد ال support هادي. Donc حتى هادي la même chose، كتجي كتحطها هنا من الفوق وكدير لها les écrous ديالها، كدير لها البولونات والكروات ديالها، ça marche. Donc نديرو هاد القضية هادي. غير هنا كاين واحد القضية لقيتها انا déjà قريت ال manuel، عندك وحده من هادو je pense هادي يا ما دايرة لك واحد القضيه، عطيك واحد l'écrou طويل اللي هو هذا مع واحد ال rondelle اللي هي هادي، باش تقدر انت دير هنا شي سمطه مثقوبه وتخرج شي كليب باش تبقى تكليبي اي حاجة بغيتي تزيد تشدها مع هادو. انا محتاج هاد القضية هادي وما شريتهاش، كتجي normalement مع دوك ال soft bags ديالهم. نوريها لك هنايا باش تفهمني علاش كنهضر. هاد اللعيبة هادي، هادو ما كيجيوش not included، هادو ما كيجي، خصك تشريهم normalement مع هاد ال soft bags، مع هاد les sacoches ديالهم. وهادي فين كتجي؟ كتجي هنا في هاد اللعيبة هادي. Donc كتجيب هاد السمطه هادي مع الكليب، كتكون déjà مثقوبه، وعاطينك هاد ال rondelle 5 و6 ملي كدير l'écrou كتزيرها عليهم وكتبقى لك هادي تقدر تشد فيها اي حاجة تاتاشيها مع ال moteur. Donc حنا محتاجينهاش صراحه، عندي les attaches ديال الشاد بوحدهم تنوريهم لكم. Donc غادي نركبها واخا ما فيهاش السمطه، غنركبها بداك l'écrou كبير. Donc نبداو. خصك هادي، طق، تجي كتركب هنايا l'écrou ديالك. دابا ما غنزيرهمش، غادي غنديرهم غير بيدي تنزيرهم ب la clé. Donc هنايا غادا ناخدو هادو اللي عبار moyen، ماشي الصغار، حيت عندك جوج صغار كتخدمهم لهادو، وحده طويلة على ود السمطه، وثلاثة عاديين بحال هادو. Donc واحد، جوج، ثلاثة عاديين بحال هادو. Donc هادو نعزلهم هنايا ونجيب لهم ثلاثة د les écrous ديالهم اخرين و le reste ديال ال support الثانية. Donc غادي نديرهم، طق، ندير هادي هنايا، voilà، ونجي ندير لها بحال هكا، طق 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 طق، وغادي تسد بحال هكا. Donc مازال ما نزيرهمش كما قلت لكم الدراري، الا غير نزيرهم غير بيدي واحد شوية هكذا، وندير هاد الاخرانية بحال هكذا، طق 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 طق. دابا غادي نعرفو علاش اختارينا، علاش جبنا الساروت ديال 8. Voilà، صافي. Donc الساروت ديال 8 صراحة باش تشدو تحكمو ميبقاش يدور. دابا ملي كدير الساروت هنايا غتجيب ال support ديالك، صافي، وتزيرو بحال هكا. الساروت اللورانيه ما كت داك l'écrou اللوراني ما كيبقاش يدور، ما كيبقاش يلعب، باش ما يمرضكش يخليك تزيرهم. Donc طق، زير عاوتاني هذا. ومن الاحسن ديرهم latéral، انا نوريك كيفاش ديرهم latéral باش ما تمشيش عوجه support. Donc ديما زير هذا وهذا، هذا وهذا. Donc نمشي لهذا دابا، نقدر نزير دابا انا هذا مزيان. Voilà، كنحس بيه كيتزير. Voilà، هو تزير. نمشي دابا نزيد نزير هذا. Voilà، هو تزير مزيان. Donc ندوز دابا لهذا. Voilà، كنحس بيه تزير، حتى هو تزير مزيان. صافي، ندير هاد الاخراني وحنا سالينا. الزيارة ديال السبوره ديالنا. Voilà، طق، صافي، c'est bon. دابا هي مزيره مزيان، ما كتحركش. Alors دابا هادي كتركب في الموتور تحت من les repose-pieds، وعاد كيجي هاد اللعيبة هادي هي اللي كديطاشا، كتدخل هنا، كدير بحال هكا، طق، voilà، كتهز لك les valises ديالك. Donc نتايا كنتي مسافر، ما فيكش اللي يبدا يبدل هادشي كامل، شنو كدير؟ كتجي كتكليكي هنا، كتورك هنا بحال هكا، قاصحة شويه، طق، صافي، كتحيدها وتهز هادي مع les valises ديالك و voilà، هادي كتبقى ديما راكبه في ال moteur. Donc غادي ندير انا هادشي اللي بقى وغادي نمشيو ان شاء الله نركبوهم في الموتور. يلا خليكم معنا الدراري. وثاني حاجة هي هادي Oxford Disc Lock. هذا la marque Oxford، صراحة جربتها في شي حوايج انا عجبوني، ماشي كلشي mais شي حوايج عجبوني. Parmi الحوايج هما هادو les bâches ديالهم ديال les manteaux et tout. هاد la marque زوينه، je pense هادي ديال ال UK، ديال England. هادي référence XA 10. Donc هاد ال disc lock كيجي بحال هكا، donc كتركبو في ال disque ديال ال frein وفيه l'alarme. Donc les options، علاش انا خديت هذا صراحة بالضبط؟ حيت كتقدر تشارجيه ب USB-C وكيشد لك 3 شهور، donc تقدر تشارجيه من 3 شهور ل 3 شهور. صراحة مزيانه، و l'alarme ديالو مجهده بزاف، vraiment مجهده، فيها 110 dB. هما فاش تيقولوا لك تبغي تيستيه في شي بلاصة اللي فيها صداع déjà، حيت تيقدر يدير لك مشكلة في ودنيك، يصمك لك الودنين ديالك. Alors ال locking pin ديالو فيه 10 مليم، فيه centième، vraiment centième، باش تهرسو ولا تقطعو ولا تضربو بشي حاجة صعيب بزاف، غليظ. وكيخدم بال motion and shock sensor، donc الا حركتيه ولا ضربتيه بحال هكا كتاكتيفا l'alarme وكتصمكك. Normalement فيه واحد les options اللي غنشوفوهم في ال manuel. الا حركتي المرة الاولى كيقول لك سير بعد مني، كيعطيك واحد ال bip. ما حركتيه مرة ثانية صافي، كيدير واحد وقيلا 3 secondes ولا 4 secondes وتيبدا يغوت. نحلو هذا دابا ونشوفو شنو كاين فيه لداخل. كيجينا بهذا الشيء. Donc هو هذا كيجيك ب câble USB-C اللي هو هذا. صراحة الكابل ما طويلش بزاف mais قادر الغرض je pense، بركة فاش ديرو في ال chargeur وفاش تركبو في ال lock. ال lock بحد ذاته هو هذا، صراحة ما تقيلش بزاف، mais يقول واحد 700 حتى 800 غرام، ça va ما بيش. وكله métallique، حديده كامل. هاد la partie بوحدها اللي بلاستيك، وهاد البلاصة هادي حتى هي حديده، donc كله حديده تقريبا. هاد la partie بوحدها اللي بلاستيكه، ومن هنايا كدير الساروت و la batterie ديالو كاينه هنايا. باش دوز la batterie خصك ضروري يكون عندك السوارت، كتحلو وعاد كدوز لواحد اللعيبة هنايا كاينه لداخل، ما عرفتش واش تبان لكم في الكاميرا ولا لا، انا غنوريكم فاش نحلها. باش كتحلها بواحد ال vis، عاد باش كتقدر تخرج هذا وتجبد la batterie تشارجيها. Donc هو هذا ال lock صغير زوين، تقدر ديرو في اللور ديال الموتور ديالك ولا في cartable ولا شوف نتايا البلاصة اللي جاتك مزيانه. وخليه معاك ديما، حيت هذا vraiment ضروري الدراري ملي تكون مسافر ديما ال lock disque وتكون فيه l'alarme باش يبعد بنادم من الموتور ديالك. donc هذا ال lock disque، شوفوا شنو كيجي مع اخر. donc هاد ال sacoche هذا فيه السوارت وال rappel ديال بلا راك انت راكب déjà ال lock disque في الموتور ديالك باش ما تنساش. وهذا ال manuel d'utilisateur، donc فيه كلشي، كيفاش دير تخدمو، كيفاش دير تشارجي، les options اللي فيه. voilà، حنا غادي نشوفوهم دابا، غنديرو ال pratique حنا دابا نشوفو كيفاش خدام. alors ساكوشه شنو كيجي فيها؟ alors كيجي فيها ثلاثة ديال السويرتات هما هادو. هاد السوارت هادو ما كدارش ليهم une copie، donc خصك ترد بالك، كيعطيوك ثلاثة ديال السوارت، الصراحة راك ثلاثة كافيين. وإلا كاع مشاو لك الثلاثة هادو، هاد ال plaquette هادي موراها الكود، وهذاك الكود هو باش كتقدر تمشي عند اوكسفورد الا بغيتي تكوموندي سوارت اكثر الا مشاو لك ثلاثة ديال السوارت. هادشي باش زوين صراحة تشري شي حاجة d'origine، كتشريها مرة واحدة صافي كتهنى، بلاصة ما تبقى تشري قفل ب 120 درهم كل مرة يتهرس. هذا كتشري شي حاجة اللي مزيانه، بالخصوص في هذا العالم ديال الماطر، الحوايج d'origine احسن حاجة تقدر تانفيستي فيهم، خذها مرة واحدة وكتهنى، ما كتبقاش كل مرة تعاود تشريها. donc دابا نديرو test نوريكم كيفاش كيخدم، ولكن قبل ما نوريكم كيفاش كيخدم الدراري نوريكم بعدا هذا، نكملوا بعدا هادو. هادي الساروت باش كتحل، باش تدخل la batterie كتدخلها من هنا، كتقدر تحلو بحال هكا. وعندك هذا ال rappel، هذا ال rappel هذا لا الصالح، ال rappel كتركبو هنا اللور ديال ال disque lock، واحد قاصح شويه. voilà، ملي كتركبو هنايا هذا كتركبو في ال guidon ديال الموتور باش ما تنساش بلي راك مركب disque lock وخليتيه في ال disque ديال ال frein. تقدر تمشي ما تركبش هذا وتنسى تزيد تهرس ال frein ديال تهرس ال disque ديال ال frein ولا تعوجو. donc هذا مهم مهم الدراري، حيت كديرو وكتبقى نتايا ليك نتايا بلا راك مفكر بلي راه كاين l'alarme والقفل في ال disque ديال ال frein. وحتى الناس ملي كيشوفوه كيبعدوا من الموتور، كيقولوا هذا الموتور راه armé، donc ما كاين نقرب له، غادي غير نجبد لراسي صداع. voilà، donc نحيدو الدراري نوريكم كيفاش كيخدم. donc عندك السويرتات، كتجي كديرو هنا، تدفع طق تيخرج. donc une fois تيخرج عندك هداك ال pin تقدر تانسيري دابا هذا في ال disque، ملي كتدفعو كيدير واحد الصوت. دابا ملي كدير مرة واحدة bip راك تاكتيفات l'alarme، ملي كدير double bip بحال دابا هكا ما تاكتيفاتش l'alarme. donc نقدر ندوز دير ليه بحال هكا ما غيدير والو، خرجو. donc الا درت وحده دابا l'alarme activée حيت bip واحد، الا حركتو يعطيني انذار باللي راه غيخدم، الا عاود حركتو يعطيني 5 secondes وغيصمكني دابا. ايه واو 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 وبزاف، واه ضرني في ودنيا ما يمكنش. المهم هذا هو ال disque lock الدراري، كيصمك بصح ديال واو واو واو، عرفتي ودني دابا كتسمع فيهم تن، ما يمكنش. عرفتي المشكلة كيبدا بشوية كيبدا يطلع. bref، donc الا بغيتي تعاود تارميه، الا خليتيه بحال هكا ديما انت خليه واجد، دير ليه طق صافي هو تسد. دابا هذا double bip ما كاينش l'alarme، واخا تحركو ما غيدير والو. الا بغيت نعاود ناكتيفيه كيما وريتكم طق وحده، دابا الا مشيت حركتو غادي يدير لي الطياره، شتي. donc نديزاكتيفيه حيت ما فيهاش اللي يصمك ودنيا عاوتاني. voilà، c'est bon. donc هكا داير هو هذا، ان شاء الله غادي نديوه معنا، شرينا جوج انا والمدام باش نديروهم في ال bikes ديالنا، باش الا مشينا لشي بلاصة اللي شي خلا شي حاجة بلاصة بعيدة نقدروا نديروا هاد les alarmes. راه تقدر تسمعها عن بعد الا كنتي بعيد، راه تقدر تسمعها الا كنتي في شي خلا. donc ومنها كتحافظ على الموتور ديالك الدراري. الحاجة اللي بقات هي la batterie، نوريكم كيفاش كديرها. ضروري ما تحيد هذا باش تقدر دوز، الا كان هذا داخل شي ما كيخليكش كدير دوز اللعيبة باش تحلها. donc ضروري ما يكون محلول باش تقدر تجي لهنا. صافي كتدخل الساروت طق كتحل هذاك ال écrou ديالك. voilà، كتحيد هاد الحديدة هادي وتقدر تجبد la batterie. هادي هي la batterie الدراري. هاد la batterie هادي و l'alarme راه étanche، راه واخا تخوي عليه الماء ما يوقع عليه والو. Donc الماء ماشي الماء، ديما هو protégé. ديري ليه هاد اللعيبة هادي باش تسد étanche، باش تسد على البلاصة فين كيتشارجا. Donc الا عندك chargeur type C تقدر ما تخدمش هاد الكابل، تخدم الكابل ديالك صافي، كتبرونشيه هنا وديرو في شي chargeur. هما تيروكومونديو minimum شي chargeur اللي فيه 0.5 امبير. نتايا راه الا عندك fast charger دغيا غتشارجيه. المهم فاش كتبغي تشارجيه، فاش كيكون خاوي، هنا عندك واحد ال voyant ديال LED هنايا في الجنب صغيور، فاش كيكون خاوي كيشعل بالزرق، ملي كديرو كيتشارجا كيبدا يشعل بالزرق، وملي كيكون مشارجي complètement ما كيدير حتى شي couleur. دابا الا درتو في la charge انا راه ما غيدير والو حيت déjà مشارجي. Donc voilà، نردوه كيف كان الدراري، نديرو له هاد اللعيبة ديالو على ود الشتا، ندخلها مزيان. Voilà، هي دخلات صافي، وكتردو تانسيريه بلاصتو، كيدخل مسيري مزيان صافي. كتجيب الحديدة ديالك طق كتركبها، و ها هو عندك اللعيبة ديالك مكروب بالسر ديالو، كتجي كدير لها بحال هكا طاق طاق طاق، كتزيرو مزيان. Voilà، ها هو هذا ال Disc Lock ديال اوكسفورد. والحاجة الثالثة هي ال AirTags. هادو ال AirTags ديال ابل، حنا خدينا جوج، donc واحد ديال المدام وواحد ديالي. هادو الصالحين كتخشيهم في الموتور في شي بلاصة غابره، بقى GPS زويون عامين، فيه batterie لداخل كتبدلها كل عامين، وتقدر بتليفونك تعرفوا فين كاين. Donc احسن حاجة الصراحة اللي عنده ايفون يشري هاد ال AirTags هادو، ما دير لا GPS تقطع لا كابليات في الموتور لا والو. Donc كتشريهم كتكونيكتيهم directement، كيطلعوك فين نتايا بالضبط وفين هو الموتور ديالك. انا بالنسبة ليا دابا انا مكونيكتهم بجوجهم مع تليفوني، كندير بحال هكا طق، يطلعوا لي الماطر بجوجهم فين كاينين، تحركوا اي واحد فيهم تحرك كتوصلني notification بلا راه هاد ال AirTag تحرك من بلاصتو. الا بغيتي تعرفوا فين كاين بالضبط كتكليكي عليه، كدير بحال هكا find my صافي، وكيبقى يقلب عليه صافي. هو ملي كيلقى كيقول لك راه هو هنايا صافي. حاجة اخرى تقدر دير بهاد ال AirTag هو انك تصيفط له واحد ال signal sonore كيبقى يدير صداع، فهمتي، كيدير بحال هكا باش كتعرفوا فين هو صافي. Donc حنا شرينا هاد الجوج هادو بلاصة ما نديرو GPS والروينه، خدينا جوج ديال ال AirTags، وهاد ال AirTags هادو غنخشيهم فشي بلاصة في الموتور غابره غابره مزيان وصافي. كيبقى مكونيكتي كل عامين كتجي كتحلو، راه ساهل باش يتحل، نوريكم كيفاش. كتجي كدورو بحال هكا كتحلو وكتلقى الحجرة ديالو هنايا باش تعاود تبدلها، c'est tout. كل عامين بدل الحجرة ديالو، وهو عندك GPS مكونيكتي مع تليفونك toujours، و ديما موتورك sécurisé. والحاجة الرابعة اللي خدينا هي هادي les valises latéraux ديال شاد. هادو référence شاد 48 semi-rigide، semi-rigide. Donc عندهم هاد ال shell هادي قاصحة، donc قاصحين من هنا ورطبين من هاديك la partie اللي بقات. هادو واقيلا كيهزو شي 24 اترو. Donc كاينه وحده يمنيه وحده يسريه. Donc انا غنوريكم غير وحده تنركبهم في الموتور وتشوفوهم ان شاء الله بجوجهم. Donc كيجيونا بحال هكا، فيهم straps ديالهم من هنا باش extensible، حيت الا حليتي l'extension هادو كيخليوك ما تفوتش هذاك القياس. Donc نحلوهم déjà نشوفو شنو فيهم لداخل. Donc كيجيوك بهاد اللعيبات هادو ديال البلاستيك اللي كيكونوا سيبورات باش كيقصح، باش كيولي قاصح كامل. Donc هادو هما اللي كيعطيوك العرض ديال la valise. Donc à part donc كيجيوك بهاد les attaches هادو، كيعطيوك ثلاثة د les attaches. هاد les attaches لا صالحين صراحة كتاكروشيهم مع la valise وكتاكروشيهم مع ال bike. Donc من ال moteur la valise باش كيتزيرو، باش تقدر. فهمتي؟ la valise ما تمشيش للور، ما تمشيش للقدام. انت تشوف على حسب الموتور شنو البلايص اللي تقدر تزيرهم معاه، وعلى حسب الموتور صراحة اللي غتركبهم، حيت هادو مديورين لكاع الماطر، ماشي غير ال MT 09. غير حنا خديناهم، انا نوريكم علاش خديناهم بالضبط هادو، وعلاش درنا les supports الاخرين. donc هنا عندك ثلاثه، donc هاد الثلاثة هادو ان شاء الله غادي نزيرو بهم مع الموتور. و كيجيو واحد جوج لعيبات باش كتكوفريهم هادو، حيت هما ماشي étanches، كيعطيوك معاهم هاد ال covers، هاد الغطاء ديالهم اللي هو étanche. donc هو الغطاء étanche من الداخل بحال البلاستيكه. شوف كيفاش داير la matière، صراحة ال qualité ديالهم ديال شاد واعرة بزاف، كتحس بهادشي vraiment قاصح ديال بصح، ماشي شي حاجة زعما عاديه. ولا هما صراحة ساويين الثمن، ولكن صراحة نقول لك worth it والله الا بغيتي تانفيستي فيهم. صراحة من هادشي دابا اللي انا كنشوف vraiment زوينين. فيهم واحد الشبيكه هنايا باش كينفسوا واقيلا، ما عرفتش الصراحة اش داروا هاد الشبيكه هنايا، mais تقدر تخليها هادي من التحت، وإلا كانت تطيح الشتا ولا شي حاجة تخليها من التحت باش ديما يبقاو مغطيين. donc كيعطيوك جوج من هاد اللعيبات، donc وحده د اليمين وحده د اليسار، وهادي la valise بحد ذاتها. donc فيها هاد اللعيبة هادي الا بغيتي تشد حوايجك لداخل باش ما يتحركوش، صافي. و l'extension اللي هي هادي تحلها من هنايا، درت تحيد هادو باش تقدر تحل l'extension كاملة، صافي. وكيزيد يوسع، كيزيد يخرج. donc راه كتربح تقريبا ال double ديال ال sac ب l'extension. راه vraiment فاش كتجي تعمر الحوايج وداكشي ديالك راه تحتاج هاد l'extension هادي. هاد l'extension هادي par contre déjà étanche، دايرين لها البلاصة هاد الجهة ال façade الاخرى déjà étanche، déjà فيها بلاستيك، فهمتي؟ وغليظ، ماشي زعما شي matériel اللي ضعيف، كتحس به sac صحيح. من الداخل هكا داير، هنايا فيه واحد texture رطيطبه صراحة زويون، وعندك اللعيبات ديالو ما خصكش تصبنو، غير تمسحو وما تغسلوش بشي حاجة في هذا ولا في الماكينة ولا شي حاجة. voilà، donc ال maximum ديال la vitesse هو 130 كيلومتر، غدير به 130 كيلومتر ما تفوتهاش. وكيهز هو ال maximum ديالو 2 كيلو اللي تقدر دير في كل جهه. المهم هما تيقولوا 2 كيلو، حنا راه تنعمروه صراحه، تنديرو اكثر من 2 كيلو. هاد ما تنظنش كيهز 2 كيلو، بلا درتي الحوايج وداك الشيء راه غتفوت واحد 8 كيلو ولا 7 كيلو بحال هكاك في كل جهه، 14 كيلو في كل شيء راه مزيانه. donc لصقوا هاد اللعيبات هادو باش تشوفوا كيفاش غيجي finalement. donc عنده واحد الجهة طويلة وواحد الجهة قصيره. انا كن ديما كنبغي نبدا بالجهة الطويلة باش ما يكرفسنيش. كديرو لداخل، ديرو بحال هكا، توقفو، كتخشي هذا واحد الجيب عندك هنايا، نجرب بعدا واحد شوية من هنا. voilà، دابا كتخشيه في واحد الجيب عندك هنايا، وكتجيب هذا اللي هنا كيدخل فيه هذا، صافي. كتدفعو حتى le maximum ديالو. هادي anti-humidité حيدوها، صافي. كتدفعو وكتجي للجيب الاخر، الجيب الاخر جاي هنا في الدورة. donc شنو كندير انا؟ كنطويه من هنا من الوسط، كندفعو باش يخليني نجيب هذا الراس عند هاد الجيب، نفتح هاد الجيب هذا وغندفعو بحال هكا، بدا كيوقف، بدا كيتسد. donc دفعوه شوية، voilà صافي، c'est bon راه دخل. وكتدفعو بحال هكا، c'est bon ندخل بلاصتو. اول مرة غادي يركب قاصح شوية، mais en tout cas راه ركب مزيان. خصك تدفعو مزيان يشد راسو في كاع القنوته. voilà، donc هذا واخا كتشوفو داير بحال هكا، دايرين ليه واحد la partie هنايا، هاد واحد scratch باش كتشدو. donc هاد scratch تدفعو من اللور من تحت باش كتسد عليه، ما كيبقاش مبومبي بحال هكا. voilà. C'est bon. Donc scratch ها هو شدو بلاصتو، ها هو دابا ال sac وقف كامل. Donc اخر حاجة كنبغي نديرها هي كنبغي ندفعو شويه، حيت دايرين لك واحد السميطه هنايا اللي كتدفع الحرف، هاد الحرف هذا كتدفعو لتحت باش ما كيبانش. حتى نتايا باش ملي تكون كتهز حوايجك ولا هذا ما تقيش داك الحرف، يقدر يجيك ماشي ماضي واحد شوية ولا هذا، هو ما ماضيش ما يجرحكش، mais باش ما يكونش فهمتي uncomfortable في ملي تكون كتحيد الحوايج. Donc ندير ليه واحد بحال هكا واحد شويه، نخرج كاع داك الجنب كامل نخرجو، طق طق طق، صافي. Voilà، ها هو ال bag ديالنا وقف ولا صحيح. Donc نجمعوه مع l'extension، نسدو ليه l'extension ونسدوه باش نشوفو هو واقف، هو كامل قاصح. Voilà، donc هادي هي la valise ديالنا ديال الشاد، واقفة قاصحة مقاده، صراحة ما تقيلاش بزاف، خاوية بوحدها، donc مزيانه. Donc هادوك straps اللي شفنا الدراري كيلصقو هنايا، تركب واحد هنا وواحد هنا ولا غير واحد واحد، وكتديه للجهة الاخرى وتشد هذا تشدو مع اخر.